السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم استيوس بو ميموريزي لوسكولتاسيون كاردياك. ما تنساوش تابونيو وتفعلوا مع القناة. راح نشوفوا شاك فالفيلوباتي واش من السفل اللي نلقاوه فيها ولي كاركتيرستيك تاع هذاك السفل. نبداو بالانسيفيزونس ميترال. لو طون تاع هذا لو سفل راح يكون اولو سيستوليك، معناها راح نستمعوا في كامل السيستول. باش تشفاو عليه ياك على بالنا الانسيفيزونس ميترال معناها مانيش نقدر نغلق لا فالف ميترال، وانا وقتاش نحب نغلقها نكون راح نيجيكتي لو سون معناها في السيستول، معناها راح نسمع هذا الصوت في الاولو سيستوليك. لو سياج راح يكون في لا بوينت تاع الكور معناها في الفوايي ميترال. راني داير ديجا لاستيوس تاع لي فوايي دوسكولتاسيون، راح نخلي لكم لليا تحتها. لي رادياسيون تاع هذا لو سوفل راح يكون في لي سيل وفي لو دو. باش تشفاو عليه تفكروا لا مامو عيات وجا ظهرها وهي تغسل في لي فيسيل. لا مامو عيات تفكرنا في انسيفيزونس ميترال، وجا ظهرها تفكرنا في لي رادياسيون تاع لو دو. كانت تغسل لي فيسيل تفكرنا في لي سيل. لو تامبر راح يكون رود وجات دو فابور. باش تشفاو على هذا لو تامبر تفكروا لا مامو عيات ثاني وهي تنشر في الريدو، وثاني كي كانت تطيب كان كاين الفابور في الكوزينة. الريدو يفكرنا في تامبر رود ولا فابور تفكرنا في جات دو فابور. لاسبي في الفونوكارديوغرافي راح يكون ريكتانغولار. هذا لاسبي دايما نشوفوه في لي سوفل سيستوليك. باش تشفاو عليه عندنا سيستوليك نقدروا نرسمو ان ريكتانغل بين الاس والاس. دوكا نشوفو لاسبي تاع تريانغولار في الدياستول تفهموني خير. نروحو دوكا لانسيفيزونس اورتيك. لو طون تاع هذا لو سوفل نسمعوه في الاولو دياستوليك. انسيفيزونس اورتيك معناتها ما نقدرش نغلق لا فالف اورتيك. انا وقتاش نحب نغلقها كي نبدا نعمر في الكور في لومبليساج معناتها في دياستول. لو سياج راح يكون في لو دوزيام اسباس انتركوستال دروا معناها في الفواي اورتيك، ولا سويس تاعها راني دايرها كيما قلت لكم. لي رادياسيون حيكون لو بورد غوش دو ستيرنا ولا بوينت. باش تشفاو عليه عندنا انسيفيزونس اورتيك تفكرنا في اي اللي هي الانتيليجونس ارتيفيسيال. دي فوا انت كي تسقسي على حاجه يريبوندي لك على حاجه واحده اخرى. اللي تفكرنا بلي السوفل نسمعو في الدوزيام اسباس انتركوستال دروا. لي رادياسيون حيكون في البورد غوش دو ستيرنا. لو تام راح يكون دو ايمي اسبيراتيف. باش تشفاو عليه عندنا اسبيراتيف فيها الان تفكرنا في اورتيك. الانتونسيتي تاع كامل لي سوفل راح يكونوا فورت، ما عدا هذا السوفل تاع الانسيفيزونس اورتيك راح يكون فابل. باش تشفاو عليه عندنا فابل فيها الا والاي تفكرنا في انسيفيزونس اورتيك. لاسبي في الفونوكارديوغرافي راح يكون تريانغولار. اللي كيما قلت لكم قبيلات في السيستول راح يكون ريكتانغولار باسكو نقدروا نرسمو بين الاس والاس ريكتانغل. انا في الدياستول راح يكون تريانغولار باسكو كي نربطو الدي مع الاس يخرج لنا تريانغل. نروحو دوكا لغيتريسيسمون ميترال. لو طون حيكون بروتو دياستوليك. في الغيتريسيسمون معناتها راني ضيقت هذيك لا فالف وجاز عليها لو سون دلي هذاك السوفل. وانا وقتاش نجوز لو سون في لا فالف ميترال كي نكون نعمر معناها راني في الدياستول. وعلاش قلنا بروتو دياستوليك معناتها غير في الدوبي ماشي اولو. يا اخي نعرفوا لا فيزيولوجي تاع الرومبليساج دي فونتريكول غوش. عندنا لا فاز دو رومبليساج رابيد، هذيك هي راح نسمع فيها لو سوفل مليح. لو سياج في لا بوينت باينه في الفواي ميترال. لي رادياسيون ما عنديش هنايا. باش تشوفوا باللي ريتريسيسمون ميترال ما عندوش اي رادياسيون. فكروا الرسوم المتحرك هذا كريمي كانت فقيره مسكينه ما عندهاش دراهم، مي تفكرنا بريتريسيسمون ميترال وفقيره معناتها ما عندناش اي رادياسيون. لو تاب راح يكون غراف سورد. باش تشوفوا عليه تفكروا السرد تاع احداث تاع هذه القصه كان غراف هايل. السرد تفكرنا في سورد. الانتونسيتي كيما قلنا اللي بقاو كامل فورت. لاسبي في الفونوكارديوغراف راح يكون دوبل تريانغل. كما قلنا مادام دياستول عندنا تريانغل ما عندناش هولو دياستول. غير في الدوبي برو راح يكون عندنا زوج تريانغل. دوكا نروحو لغيتريسيسمون اورتيك. لو طون راح يكون ميزو سيستوليك. هنا كيما قلنا غيتريسيسمون اورتيك معناتها راني نضيق في لا فالف اورتيك. باش سمعناها السوفل معناها جاز لو سون على هذه لا فالف الضيقه. وانا وقتاش نجوز لو سون على لا فالف اورتيك كي نكون نيجيكتي فيه معناتها في السيستول. وهنا قلنا ميزو سيستوليك. تفكروا في النص تاع السيستول نسمع الصوت مليح. لو سياج في دوزيام اسباس انتركوستال دروا باينه في الفوايي اورتيك. لي رادياسيون عندنا لا تيت دي كلافيكول ولي كاروتيد. باش تشفاو عليهم يغي خرجنا لو سون في لاورت راح يتبع التراجي تاعو. نسمعوا الصوت قدام لاورت اسوندونت انا في لي كاروتيد وفي الكلافيكول. لو تامبر راح يكون غراف غابو. هذه باش تشفاو عليه تفكروا شتو كي نفخوا النبوله بنحبوا نفشوها ونضيقوا في الفتحه تاعها لان هذاك الصوت هذاك الصوت راهو غراف. الانتونسيتي كيما قلنا فورت. لاسبي في الفونوكارديوغراف راح يكون لوزونج. نورمالمون قلنا سيستول راح يكون ريكتانغل. حنايا عندنا ميزو سيستول ماشي هولو. وشنو هو الشكل الاقرب للمستطيل هو هذاك المعين لوزونج. تبقى لنا لا كومونيكاسيون انترفونتريكولار اللي هي فتحه في لو سيمبتوم انترفونتريكولار. انا يولي كاين كومونيكاسيون بين هذو لي دو فونتريكول.
لو سون راح يولي يروح ليه من الفونتريكول غوش للفونتريكول دغوا. التون راح يكون هولو سيستوليك. سي لوجيك انا باش نبعث لو سون من الفونتريكول غوش للفونتريكول دغوا عن طريق هذه الثقبة لازم نكونتراكتي معناتها سيستول. لو سياج عندنا الكاتريام اسباس انتركوستال دغوا. باش تشفاو عليه عندنا الصوت راح نسمعو كي يوصل للفونتريكول دغوا. رادياسيون اون رايون دو رو معناتها راح نسمعو السوفل مولتي ديريكسيونيل في كل الاتجاهات شبهناها كيما لي غيون تاع العجلة. تشفاو عليها عندنا روت فكرنا في لا روت راح تربط كيما الكومونيكاسيون انترفونتريكولار. لانتونسيتي راح تكون فورت ولاسبي في الفونوكارديوغراف راح يكون ريكتانغولار. كيما قلنا مادام عندي هولو سيستوليك نقدر نرسم تريونغل بيه سيستول. هذه هي لاسيس تاع اليوم. ما تنساوش تابونيو وتتفاعلوا مع القناة وتشاركوها مع زملائكم حتى يعم النفع وتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.